السلام عليكم اخوت. شوف شوف كوليت مع صاحبي بالشمس. اليوم مع الصديق ندير واحد ال vlog، ندير شوايه اليوم. الساعة انا راه بان لي شواني، انا حق الله الا بان لي شواني انا قبل من الشواية. شي نص ساعه هو جالس يقول لي تسنى حدا الدار، عاد مشى كيجيب السوارت، كيجيب السوارت من هذا، مشى كيجيب السوارت من الدار، ماشي مشى كيجيب السوارت من عند باه من واحد البلاصة بعيده، وسير جيب لي انت هذاك الساروت. والله لا شي نص ساعة وانا جالس كنتشمش، وليت كاع تنقول بناقص من هاد الشوايه وما يجي منها. اخوت دابا غادي، والله حتى تشويت والله. خوت دابا غادي نمشيو نتقداو السردين، ما كنعرفش تقداو، بغيت نتقدا، نشدو الطوبيس نمشيو لواحد البلاصة اللي على بالي. المهم ما عرفتش هذيك البلاصه، ما كنظنش يقول لك شي واحد interdit. لا لا، هذيك فايت نمشي. الطبيعه، بلاصة طبيعة. زوينة. الغابة. نمشيو نشويو تماك السردين، partager معكم كلشي. وحقيقة حقيقة هذا الفيديو راه على غفله. هذاك العجال شوف هاي كتب. صعيبة. اي تصورت فيديو، تصورت فيديو قال لك. المهم احنا ما كنا اصلا، كنا احنا في واحد ال plan. الناس الانستغرام عارفين فين كنا حنا دابا وداك الشيء، غير من اللبسه غادي يعرفوني فين كنت انا. نمشيو دابا ولا صاحبي الشاد بنادم كلشي هابط في الشانطي، هابط كي صحابو ما الصف غير فهمتي؟ يكون حال مول الحساب. نبي وانت باقي تابعين، وهذا والله غادي الا. ها هو يقول لي سير. والله الا واقع. انا غادي صحابني غادي يقول لي شي سويقه، صدق هو دينا عند واحد عنده حانوت القاو سير. تخيل خسرنا السواقة. والله عباد الله. هي هذيك اصلا طريق السواقة هي ها هو. صافي حال. اسمعك سعد. نولي معاود. انا نولي من هنا للسواقه. وعلاش ما نمشيوش من السويقه من الاول؟ السواقة دابا ما متاكدش واش يكون فيها ولا هي ولا ما يكونش حد دابا معنا إيه؟ دابا خلى السويقه اللي كيكون فيها ديما، مشى كيشوف ليا واحد عنده حانوت، ولا عنده حانوت bien sûr غيكون ساد. هاد المرة دخلتي والله لا خرجتي علينا اخي، كوليت عزوه وحق ربي لا وليت عزوه بالله. انا شويت هنا بالشمس، انا شوي انا بالشمس والله. إيه. تمام. والله لا يا لا vlog كي داير بدي بالمشاكل يا ربي كتدخل فينا. من البيضاء جي طبسيل. حل حشيشه. شنو جايب لنا هذا؟ ولا شدونا البوليس هذا مشينا بها. يا الله ورقة. إيه، هاك اخويا صاب لي شوية الماء واه. مصيبة يا اخي. 20 درهم. نص كيلو كاين، نص كيلو. اش نص كيلو؟ دير نص قد ما طيش. هذيك 10 دراهم. نمشيو نجيبو الخبز دابا، نجيبو الخبز، دينا بصلة مطيشة، خبز، السردين كاين. وناوي منين غادي؟ إيه. سمحوا لينا بزاف، سمحوا لينا حيت ما صورنا لكمش هذيك الطريقة اللي ضربنا وداك الشيء باش التليفون ما يديشارجناش، فهمتي؟ ال vlog باقي غادي نمشيو، غادي تقطع البصله، تقطع بطيشه وهداك الشيء، يعني غادي ياخذنا شوية الوقت. ما بغيناش حنا ال vlog يكون عامر، ماكش باغي تشعلها فيه في ديك القصبة كاملة. شوف جابني حنا العام قال لي نشعلو العام. خوت الله ما عرف. باش ما تشعلش في. صافي نشعلو انا غينا. خوت جينا بحال انا بعدا جاتني عرفتي هذوك الفيديوهات ديال هذوك اللي تحرقوا في تركيا، هو هذا ما نشعلوش فيه، هذا تشعل فيه العافية مزيان، هذا تشعل فيه العافيه. خوت هي ندور العافيه. نحوطوا هاد البلاصة هادي باش العافية ما تمشيش لشي بلاصة. تا صاحبي راه هاد السردين غادي يصيفطنا لشي بلاصه. ها هي مقاده مزيانه كاع. إيه. باقا في الصبر ديالها. خويا العافية كتخلعني، راه العافية خويا صعيبه. والله حتى خطر، عرفتي ما خصهاش تدي علينا. على سي عبد الله. لا اله حوا. شوف. شوف، خصنا نردوا البال مع العافيه، العافية اخويا خطر، الله يحفظها. تشدات هنا تمشي دابا، واخا ماشي الصيف هذا، يعني راه حتى الا زقلت لك شي جمرة ولا شي لعبه تتمشي له، غادي تطفى حيت بيع فازق، فهمتي؟ هي العافيه. الله صاحبي، شنو الومنيوم هذاك راه كانوا كي هو عاود حدانا وحنا جالسين. إيه. داكشي موجود لقيناه يا. لا والله لا عبد الله، زعما تبع يا ويلي، الشوايه ضامن بين الساعة باش هادي يجيبها. شد الكلب هذا كيضرب. سير. الرد بريكه بريكه. مستافدين، نشوف شحال ضيع لنا من وحده، صافي نضيع جوج. وهادوك اصاحبي. غنقطعهم لك من حقك. راه بريكه. زيد عليها قبيلة تعطيتك القضية الزايده، يعني يا شحال. بصله بصله تعطيني منيش. راه بريكه هي. ها نشعل لك. لا لا نشعل انا اخي، ما نصدقش عليك، ما نصدقش على بيا. ايوا يا سادتي، انتم كتجيو ايش الفادي هادي لاش؟ هذيك زوين. شالو. العافيه. هادشي سخون هادشي. شالوا العافيه. حقيقة هو اللي شعل العافيه، انا ما شعل العافية لا هو، انا ما حيت نصور ما حيت صاحبي. انا ندير شي لعبه هنا، شي حاجة نكادريو بها شي شوية هنا. ايه. راه خاوه شي عيني، خليك. الله، لا ريحه الخشب، يا سلام يا سلام يا سلام. يا سلام. ريحة الخشب. هاني واخا دابا شوف، دابا عرفتك حادق اخي. دابا عرفتك حادق. لا ناضي ولا ماشي؟ لا صافي، دابا نسيت انا في الخطية ديال الشوايه ديال قبيلات مع الطالوت. فين قسم؟ قول لي ناضي اخا. قسم قسم يا. إيه. مزيان، الله يحفظك. ولكن هذيك مريقله دابا. شنو هو؟ هذيك مسدوده. لا صح، هذيك انا عرفت الطريقة ديالها. واش دابا تشعلها ولا بلاتي شوية؟ دابا غنحط. صافي سير. شوية قديتي لها بلاصة. شوية قديتي لها بلاصة. نشوف اللي تقد عندك البيك صح نساوى صح عندك تحل الشا محلولة. ما لقيتيش شي سلك؟ دابا فين؟ ها؟ لا والو صافي، هذيك راه مزيانه. عندك تحل انت ميمن صدق كلشي هابط الملحة. الله صاحبي، ما درتيش واحد الحركة، حيد عليا. حيد عليا. يا ويدي. اش شفت هذه فيها الجمجوم. اصاحبي البصله مطيشه. قول لي بصله مطيشه نقطع منهم دابا. خصها تشوى معاها صاحبي يا عبد الله. ياك اخي اسامة عليا. والو الخوت، ما عنديش كيفاش ندير، انا خصني نبقى نصور، ما يمكنش نبقى انا جالس كنقاد الفيديو ونقطع البصله ومطيشه. ناوي حاقو ناوي شوية تقلبات. لا لا انا تايق في عبد الله، انا تايق فيه. شاملين خلاني مشوي انا واحد نص ساعة ديال كنت تسنى باش يجيب الشوايه من الدار. دابا كيفاش تقلبها؟ كيفاش تقلبها؟ قلبت الشوايه من تحت اخويا. وكيفاش تقلبها؟ بحال دابا هذه الشوايه صاحبي اللي ما انت طلع. سي سي، ها هو يعاونك من هذيك، دير لها شي من التحت. قلاب. هلا خباك اصاحبي، دابا شتو دغيا طاب من هنا. دغيا كيطيب اصاحبي السادة. دغيا طيب. دير الملح، دير الملح. انا هادي شنو دايرة اصاحبي؟ دايرة شلاضه. لا داخل. ايه ماشي مشكل. بقاو شاد دابا كتصاوب فوق. شنو هو؟ لا داكشي مشى داكشي. طل الصديقة واش بعدا طايبه؟ طيب طيب. انا وكاع. تا غادي. ولاك شوية الحوت كده. صافي هادشي واجد هو هذاك. لا ناضي. صافي نطفيو هذيك العافية. زعما انا طيب، زعما انا درت توزع. راه انا اللي طيبت كلشي اخوتي، هو ما درت لعبه. جا صاحبي تحسن. ولكن ناضي ناضي. حيت ما طايبش. جا طايبه وجا ما طايبش. وين الصديق جا عندنا تا هو يقصي. ايه حنا جينا، انا ما شويت ما تحية والو. للخبز. انا ما شويت ما والو الخوت، ما موجود. ما يمكنش انا نبقى نصور الفيديو وكان قاد هادشي، ما كاناش نعاونو. ولكن اخي عبد الله، اللي دار عبد الله. لا ناضي ولا ماشي لا، ناضي؟ لا ولكن شوية صعب. باش تخليني فيها نص ساعة جالس كنتسناك حدا الضاع. ما بلانش اخي، والله ما بلان نص ساعة صاحبي. نتوما شوية كي جاك بعدا هذيك الشيء الصديق؟ سلام اخويا. مزيان. يعطيكم الصحة. واش مزيان؟ لا ما بلا كذوب مزيان. الصراحة. لا، لا، مزيان. باش الا ما كانش مزيان نعطى لعبد الله. واحد الحولي كيشوف بينا صح. انا ندوق خويا السادينا شحال، لا ندوق بعدا نهزو شي. قصة اخويا الحبيب. راه يدير لك شي تسمم من الكحل يا حيدوها لك. اخبار. بسم الله. هاد الكحل هذا لما تكون طالع مع العافية يا حيدو. خلي غير البيض. لا خلي غير البيض. هكاك نمسح هذا. حمس. يا مسخوط انت غتصيفطنا ماشي تسمم تاع صيفطنا. بسم الله ذوقوا، ولكن بنينه اخويا مع ديك الملحة. كان صاحبي هذا يا صاحبي كان ناقصها هذا، ناقصها الزيت شوية، زيت بلديه ولا زيت رومية وشوية د البزار. اي والخل. ماشي مشكل. ولكن داكشي جا ناضي. لا، لا. ما خداش الوقت بزاف ديال الطيب دغيا. الشنطة. وبعد الحمد لله ما لقينا بلاصة مقادة العافية كدا. شعلنا غير هو. هو لقيناهم حدا هنا. كلشي موجود. ربي سهلنا الطريق. تجي شي حاجة صدفة كتجي احسن. ايوا ولكن جات صدفة واعرة. جات غير شوفي صدفة. كنا وشوفي ولينا. كنا في واحد البلاصة وحنا رجعنا. تدير لك حليت بلاك هكا. تحيد الشوكة. ويلي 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 ويلي. الحمد لله. والشكر لله. الحمد لله خوت، انا ما كليتش بزاف السردين، ما قديتش حيت انا الداسه من الداخل. المهم انا هي الشهوة ديال تجي ونشوي السردين هنا في هاد البلاصة هادي، الطبيعة الخلابه. يا سلام على طبيعة خلابة. شوف شنو قدامي، شوف شنو قدامي، شوف شنو قدامي. يا الحواله، يا سلام شو الطبيعة. غنشوفوا بعدا العافية واش طفات. هذه هي اللي مهم. لا هذه الكمون هذا يديهم. ماشي مشكل. العافية نشوفوها هي الاولى نتاكدوا منها. شي علاش العافية كدير المشاكل. نحاولوا نجمعوا هذا الزبل هذا، نحيدوه من هنا، نجمعوه في شي قنت. هذيك الملحة. لا لا شوف، لا البصله، لا لا خلي البصله وهذاك الشيء ماشي مشكل. لا البلاستيك هو اللي تي هذا، اما الملح الحاجة اللي غادي تذوبها في هذا دابا ماشي مشكل. باش تزندها مزيان. باش ما يقربوش. والله حتى كتزندها، كتزند العافية. باش ما يقربوش هنا. يلا. جاتك اخي الخرجه اخي عبد الله. ناضي الخرجه بالراس ويا ليلة طلعت. والله لا مسكين كلشي قادو هو، انا ما قديت والو. انا خصني نصور الفيديو، كيفاش غنبقى نصور ونشد مع البصله ومع طيشه وهو تيقاد ما جاياك كيفاش هو، فهمتي؟ موس واحد ما صافي، هو شد شوايه تيريقل ما ما طيشه اللعيبات كدا داكشي موجودة. ناضي الملحة والله الا تبارك الله. المهم كي جاك داكشي كل الصراحة والله الا زوين والله. عرفتي كون كنت مشيت نقاد، كنت نقاد انا vlog شحال هادي بوحدي، ما طاحت لي في عقلي لا بصله لا مطيشه لا والو. كنت صدقت هذاك الحوت واقيلا دابا النص ديالو خضر والنص ما طايبش ولكن هذا والملحه الملحة والله هذاك هذا بعدا نقول الصراحة كيفاش دار الشنطة طاب وطاب دغيا وسبحان الله العظيم. مع وصلنا لقينا البلاصة مقاده مصوبه، شي واحد لقينا بلاصة شي واحد مصوبة. طيب، والعواد محطوطين حداها. تقول لك هي جي شوي، هي جي شوي. مرحبا بك. هي شكون غيجي؟ القناة ديال عبد الله غنخليها لكم صندوق الوصف، يا تيقادها حيت ما عرفتش انا قد نحط ال vlog وهو مازال ما قاداش ولا شي ان شاء الله حاجة. نقاد في هاد اليومين هادو ولا في المهم انا غادي نطاقيه لكم فوق ما قادها، غنشد القناة ديالو نحطها في صندوق الوصف، وغادي نطاقيها لكم في حدا هذا دا العنوان. دعموه دعموه، والله لا هضرت معاه قلت له خصك تقدم فيديوهات وداك الشيء، فهمتي؟ اش شجعناه، ايوا هادشي اللي كاين، ويستاهل ولد زوين، فهمتي؟ والله لا هاد الخرجه هادي ما كناش عوالين عليها، هضرت انا وياه. كنا في جهة جينا كنا في جهة وولينا في جهة. وغير انا قبل قلت له صافي قلت له والله صاحبي، قلت له اصلا انا ما كرهتش نمشي ندير شي شوايه لقيتها فينا، قال لي يلاه نمشيو يلاه نمشيو. صافي. الشوايه الشوايه الشوايه. تخيل مع درنا Let's go. شوية حتى 6 العشية. 6 العشية قال لك كنضربوا السودين، والله ما 6 العشية معطلين. نتمنى ال vlog يعجبكم، خليكم انستغرام ديالي هنا باش تواصلوا معايا، وما تنساش دير like، اشتراك في القناة، شي commentaire زوين. شكرا لعبد الله، مرحبا بك معنا في القناة، جيتي عندنا شرفتينا وطلعتي بينا زوين. شنو تقول للمتابعين بعدا؟ شنو تقول لهم؟ قول لهم شي كلمة. شكرا لهم بزاف، ان شاء الله حطوا القناة ديالنا ودعمونا وشكرا. ان شاء الله هادشي كامل، وما تنساش خلي حلمك يعيش.